يلا يا جماعة، يلا الكار وصلت والجد ما يفهمش، ما يلعبش مع الكيران. اي طلعنا وخلصنا، خلصت زوز رمبي. هو ما يخلصش على خاطر الجماعة اللي فوق 60 عام ما يخلصوش، امتيازة من امتيازات الصين. كالعادة ديما يخلي لي بلاصتي في الكار. المرة هذه ماشيين باش نجربوا water bus، كيما نقولوا احنا زي لود قرقنا هكا من غير ما نصعبها، اما هو في النهر بالطبيعة، فماش بحر في هانجو. كالعادة يوري لي في الجرايد متاعها، كل يوم يقرا زوز ثلاثة جرايد، ومن بعد حكى لي حكاية. ديما يحضر الأوراق متاعه، يحضر الكلام اللي يحب يقوله لي بال anglais. المرة اللي فاتت مشينا البلاصة، وفي الثنية في الكار تعرفنا على بنية. البنية هي جايزة حتى هي ولات صحابية وياه، و apparemment قلت له هي عزباء وتحوم على راجل. يا اخي قال لي تعرفي شكون؟ قلت له من اللي يعني من باش نعرف؟ حسيلو قال لي اللي هو اللي قالها راجل، وحكى لي الحكاية ضحكني. لهني حبيت نصور قديش كبير الكياس، شو اللقطة هذه برب؟ قلت له ما فهمتش ايش معناها بير، ما نعرفش. Why do you know? I don't know everything. Pure. ضحك، مشي في بالي نعرف كل شيء يعني بال anglais، يعيرني كيما نعرف. هيا بعد مشينا. I am tour guide. حب يقول اللي هو ال guide touristique متاعي، وفي الحقيقة هو كذلك. حاجة زادة أخرى تعجبني في الصين، اللي ديما تلقى خاصة في الأماكن العمومية هكايا ديما تلقى شكون يرحب بك، العبد يستنى فيك يقول لك تفضل منا، دور منا. وهذه خطوة من الخطوات اللي لازمة وعادية في الصين، انك تتعدى انت وال bagage متاعك على السكانير. البنية اللي نستنوا فيها بتطلع علينا، donc فاتنا الباص الأول. هذه البلاصة اللي يستنوا فيها، شيء كبير، نظافة ونظام وكتب فزيت قهوة زيتك كنت تحب. هاي كالعادة ديما تلقى شكون يوريك، اقعد منا، اقعد منا، دور منا، والمعلومات زادة موجودة في هيك الشاشة. بعد خرج لي الجدة والخريطة، حب يوريني وين ماشيين، وهي ورتني على ال map في التليفون. وبعد مفشلة مني شوي وريتهم الدار متاعي على ال map. هيا جي الباص ومشينا، باص كبير يرفع 100 واحد، وبدت الرحلة. يوقف الباص كان وقت اللي فما شكون باش يهبط في محطة من المحطات. كيما هني مثلا حبيت نصور ال monks هذوك. ولهنا نشوفوا البنايات اللي قديمة الشمازية. ووصلنا لهني، حبيت نصور العزايز. العزايز متاعهم في الوقت ال retraite متاعهم سي بعد 55 هكاكا، فما شكون يدبر خدمة أخرى ويخدم، وفما شكون سي يخرج retraite تلقاهم يرقصوا، يغنوا، يعزفوا آلات موسيقية، يسافروا، ديما يصوروا، يماكيجوا، يصبغوا، يعملوا كل شيء، يتفرهدوا بالحق بالعيشة متاعهم، يعجبوني. الفيديو متاعنا باش يكمل هني، روحنا في الكار العادية. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا.